كاين بزاف تعليقات كيما نتايا هكا قريتهم، وكاين بزاف تعليقات يقول لك راك تعاير. انا ما راني نعاير لا في رئيس، ما راني نعاير في الشعب، ما راني نعاير في الجزائر، وما سبيت ما قلت والو. شا قلت خويا؟ قلت لكم خويا الجزائر بلد خويا غنية، واسبانيا بلد فقيرة على الجزائر، هذه باينة وراكم تعرفوها، والجزائر قوة ضاربه في المنطقة. هيا انا غادي نوري لك دروك، انا يا انسان ماشي خدام، راني جديد هنايا في اسبانيا ماشي خدام. عيط لي واحد الانسان اليوم، رحت bricolيت معاه، عطاني 40 اورو. هذيك 40 اورو اخي دوك نوري لك اخي شا شريت بها هذه 40 اورو. اخي تبع معايا، تبع معايا خويا. شحال جاتني خويا؟ 37 اورو 32 خويا. صاي سما بقات لي قريب 4 اورو بقات لي صاحبي. شوف شا شريت بها، خلصات تاع نهار صاحبي، خلصات تاع نهار، انسان فقير. هالو زوج مطلوعات صاحبي، زوج مطلوعات، شكاره تاع البن، اقسم بالله. واحدة هريسه، زوج حريره تاع شكاره. اصبر اصبر صاحبي، ما تقلقش، ما تروحش، ما تروحش، ما تقلقش، اصبر اصبر. هاك صاحبي، ها كيلو لحم، ولا كيلو لحم خويا تاع بقري، ولا قدامك صاحبي. اصبر ما تقلقش، ما تقلقش، ما تقلقش خويا. هاي لا دجاجه خويا، هاي لا دجاجه complet بها بترامها. دوك نحوس لك على ترامها نوريهم لك، اصبر تشوف، اصبر وراهم ترامها قدام لي ال boucher. وراهم الترام، الترام قدام لي ال boucher. هاي ما لقيتش ترامها، ترامها وراه ما كانش ترام. خولي ال boucher، خولي ترام تاع الدجاجة، لا ها ولا ترامها مقطوع. المهم خويا كيما راك تشوف، نزيد نوري لك صاحبي. ولا بلاطو تاع بيض. ما تدرقوش الشمس بالغربال خوتي، خوتي ما تدرقوش الشمس بالغربال، ما تلعبوش على العاطفة، ما تدخلوهاش الجزائر وكاع، هضروا على حقكم. ولا بلاطو تاع بيض خويا، هاك خويا، هاك خويا، هاك خويا، وحده تاع زيت تاع قلاليل. Journée خويا، journée تاع واحد فقير في اسبانيا، ماشي في فرنسا ولا في المانيا ولا في اسبانيا. اسبانيا بلاد فقيرة على البلدان الاخرين، سمحتني خويا. هاي la journée bricola، هي bricola 40 اورو شريت بها. ها شحال جاتني خويا؟ 37 اورو. نتحداك خويا، نتحداك ونتحدى اي مواطن جزائري اللي راكم تهضروا وتكعروا وتقولوا تحيا عمي تبون، نتحداكم خلصتكم journée تاع نهار لا تشري لك فخده تاع دجاج. راكم تدرقوا الشمس بالغربال خوتي، راكم ناقصين كالسيوم، راكم ناقصين فيتامينات، عليها ماكمش تخموا غاية. ايا والسلام عليكم، ايا صحة فطوركم، خلونا متكعرين، هضروا نيشان. وما رانيش نتكبر خوتي، انا انسان مقود عليا والله ما راني نتكبر، راني نقول لكم شكاين direct، حقيقة شكاين. نتوما دروك ديروا اللي في راسكم ديروه، ربي يسهل عليكم. ايا خوتي الله يفتح عليكم خوتي، ديروا لنا abonner في ال compte جديد خوتي، parce que قتلوني بال signal خوتي الله يحفظكم، ديروا لنا abonner في ال compte جديد هذا. ايا خوتي، ايا السلام عليكم.